يتصل بي شاب بعد لقاء مثل هذا مبارك، ياخذ رقمي، يتصل علي بعد اللقاء يقول لي يا مطوع انا كنت معك في الجلسه، ما اقدر اقول الا الله يجزاك عني خير، ما اقدر اكلمك الحين. تدري ليش؟ قلت له ليش؟ قال لي اني سكران لاني فل، لكن بكره الظهر انا ادق عليك. قلت له انتظرك يا الغالي، والله ما على بالي يدق عليك. ياما من السكارى تمسك معها طيب ويتصل علي يقول ابتوب وبعدها ينسى وبعدها ما يتصل. لكن هذا الشاب غير، يتصل علي اليوم الثاني صلاة الظهر، الشيخ فلان، قلت له وصلت، قال اني اللي كنت امس معك في الجلسة وقلت اتصل بك اليوم الظهر. عندي قصة بقولها لك، يا ليت كل جلسة تروح لها ولا مخيم ولا محاضرة تقول لهم قصتي. انا بطل هذه القصة، خرجت من الثانوي نسبتي 99%. ابوي قال لي لا لازم تسجل في تلك الجامعة قسم علمي بعيدة عنا. انا كنت اسكن في قرية، ما اقول لك مطوع، لكن والله محافظ على صلواتي. ما اقول لك مستقيم، لكن بار بامي وابوي. ما اقول لك مستقيم، لكن والله اني اخاف الله واتقيه. ابو علي سجلت في الجامعة وقبلت، رحت انتظمت في الجامعة 2 4 أترام. والله يا ابو علي كل ترم اسمي في لوحة الشرف من الاوائل. كنت افرح ايام الاجازة عشان ارجع لامي وعلى ابوي، احضر المناسبات والعزايم وافراحهم. كنت افرح بالاجازة عشان ارجع اشوف اخواني واقاربي، حياتي مستقرة، لا دخان لا نشوق، حياتي طيبة. صح في بعض المعاصي لكن والله مبسوط، وهمي دراستي ومستقبلي. بعد 2 في الجامعة والله اسمي في لوحة الشرف، طلعت في نزهة بحرية ومعي 3 من اصحابي انا رابعهم، ماشيين الا شاب في اولى ثانوي، شاب من اوسم واجمل الشباب في اولى ثانوي، جالس على البحر، الا 4 شباب تجمعوا على هذا الشاب يبغون يركبونه معاهم في السيارة بالقوة. يقول اشوف الشاب هذا قاعد يقاومهم، انا ولد قبيلة ولد قرية، يقول حز بخاطري ليش؟ يقول على طول اخذت الشباب اللي معي قلت يا شباب يلا هذا لو كان اخوي، هذا لو كان احد اقاربي ما موقف معاه، طيب هذا اخونا في الاسلام. يقول جينا. لما شافون الشباب ركبوا سيارتهم وتركوا الشاب ومشوا. يقول اخذت الشاب هذا ركبته معي في السيارة، وين حيكم وين حارتكم؟ قال لي في المكان الفلاني. والله يا ابو علي اخذته وصلته الى باب بيتهم وقلت له انزل يا الغالي وانتبه لنفسك، انزل يا الغالي وانتبه لنفسك. يقول لما جاب ينزل قال ممكن رقم جوالك؟ يقول اعطيته رقم جوالي ويا ليتني ما اعطيته رقم جوالي. نزل البيت واول ما وصل البيت يرسل لي رسالة، انا فلان الفلاني اللي كنت معك في السيارة قبل شوي، انا معجب في وقفتك معي، في شهامك وشجاعتك وقوتك، يا ليت نتواصل انا وانت بس رسائل. يقول قلت رسائل بسيطة، رسائل. بدأ يعطيني مشاكل وهمومه، ابوي مطلق امي، انا اعيش اليتم، حالتي مريرة، في اولى ثانوي. بدأ يقول لي مشاكله همومه، صرت اواسيه وصرت انتظر رسائله، وبدأت والله اعطيه اهتمام شوي حتى غصت في حبائل حبه، صرت امره كل يوم، اطلع معه كل يوم، يدخلني ساحات تفحيط والله ما عمري دخلتها. يقول خلنا نفحط لعيوني، يقول فحط شوي قلبك الدخان لعيوني، دخنت شوي، جلسنا جلسة حشيش قال عيوني، حششت، ما ابغى اكسر خاطره، ما ابغى اخسره، سلمته كل احاسيسي وكل مشاعري وانا ما ادري، سلمت احاسيسي ومشاعري وانا ما ادري. صرت اتغيب عن الجامعة، انا الطالب اللي اسمي في لوحة الشرف، صرت اتغيب بالاسابيع، يجيني انذار و3 و4، بعدين يطردوني من الجامعة. ابوي وامي يرسلون لي مصروف اصرفه على هذا الشاب. والله يا ابو علي جلست معه 2 كلها ضياع، كلها استراحات، كلها خمور ومسكرات، كلها حشيش وغفلة وبعد عن الله. والله يا ابو علي، والله بعد 2 يا ابو علي سحب علي وصار يمشي مع غيري، سحب علي وصار يمشي مع غيري.
شفت اخواني ولا اخواتي ولا احد من جماعتي. سنتين سددت الثمن غالي، وانا من سنتين على هذا الحال. كل يوم اشطف لي بياع، اخذ لي حبه صغير ولا حبه كبير ولا نقص حشيش، وكلها اوهام عشان انسى. انا جلست معك البارح في الجلسه وقاعد اسمع الكلمات اللي قاعد تقولها، والله العظيم شطفتك يا مطوع في الجلسه، وهمي ابغى اشوف وش عندكم يا مطاوع. شباب وجو وسط الشباب وحطوا زل وفرش وصوتيات وقعدوا ينادون الشباب، قلت خلني اشوف وش عندهم. جلست معك، اقسم بالله اجمل لحظات عمري وحياتي هي الساعه اللي جلستها معك. يا الله يا الله يا شباب، شفت الحب وين يوديه. طيب وينك اليوم؟ وش عندك؟ عندك مستقبل؟ عندك وظيفة؟ تقدر ترجع للجامعة؟ قال وين ارجع للجامعة؟ يبغى لي الحين بس اتخلص من المخدرات، ارجع لامي احتضنها مدري على قيد الحياة ولا ماتت، ارجع لابوي اقبل ايده واحتضنه واقول له يا ابوي سامحني. يا الله كم ضيعني الحب والهيام والغرام يا شيخ. والله انا ضحية شاب، وانا اسدد الثمن غالي. اسألك بالله ما تروح مخيم ولا ملتقى ولا تجلس مع الشباب الا وتقول لهم قصتي، علشان اكون انا اخر ضحية، علشان انا اكون اخر ضحية من ضحايا الشباب. زوروا السجون يا شباب، اسألوهم اللي في قضايا 5 سنوات و8 سنوات و12 سنة، خشيت ليش ترويج؟ تعاطيت ليش مخدرات؟ جد بداية الشرارة ايام الثانوي، تعلق بشاب وعشان ينسى هذه العلاقة يقول له الشيطان مخدرات، يقول له الشيطان مسكرات. واول ما يدمر في قلبك علاقتك بامك وابوك، اسألوا اهل الحب والهيام والغرام، اسألوهم كيف علاقتك بامك، كيف علاقتك بابوك. باب من ابواب الجنة في حياتك يلي ترفع خشمك على ابوك وعلى امك. ليش؟ ايش الشيء اللي يستاهل؟ الى